خصني نركز على la quantité، ضروري و obligé الشباب. والبيع كتعلموا هنا شنو هو البيع. البيع في الاخر انت راك كتبيع projet، كتبيع le produit، كت négocier، كتعلم ال sales، كتعلم كلشي by doing، ماشي نظريا. كيعطيك واحد التويشيه ديال unfair advantage. راه النصارى دابا مازال كيضربوا مساكين، يقول لك how to make my first $1 in the internet، how to make first $1000. حتى في ال digital product، اي حاجه، la quantité ما تنساوهاش، حرفيا ما تنساوهاش. okay، ما تنساوش la quantité باش ما يكونش كاين داك الاختيار الوحيد. okay، يعني انت كتفرض الاختيارات. انت تجي تقول okay، انا حبيبي عندي واحد السمية ديال ال brand idea، كنعالج واحد المشكل X اللي الناس ها كيفاش كتخدم، وانا قريت هنايا، étudié ت le marché، وبان لي نحط واحد ال brand، ها هي كي دايره. okay، غادي تبدا فيها وما غاديش اصلا يعني تفكر جوج مرات.